مشكلات وليست مشكلة واحدة. هيا سنحاول مساعدتك. لدي قطعتان من الخشب، أريد أن أثبتهما على قفص الحمام، فكيف ألصقهما ببعض؟ هذه مشكلة بسيطة. إليك هذه المطرقة وبعض المسامير. إذن المطرقة أداة مهمة في حياتنا، ولكن إذا افترضنا أن قطعتي الخشب بعد لصقهما معا بالمسامير ظهر بهما طول زائد، فماذا أفعل؟ إليك هذا المنشار الصغير، هل تعرف كيف تستعمله؟ طبعا، وسأحترس لأحافظ على سلامة يدي. هل لديك مشكلات أخرى؟ فلدينا الأدوات المناسبة. كلا، سأذهب الآن، وإذا صادفتني مشكلة سأعود إليكم. شكرا، إلى اللقاء. مع السلامة.